السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نقدم لكم وصفة البغرير او لي كريب ماروكان، لي كريب ميلترو. نزيدوا مع المقادير وطريقة التحضير. عندي هنايا مليحة على حسب الذوق. عندي معلقة كبيرة ديال الخمارة معجونة. عندي ساشيه ديال سكر فانيي بيضة، خميرة لوفر شيميك ديال 15 غرام. عندي هنايا جوج كيسان ديال الفارين وجوج كيسان ديال الفينو ديال العجين. جوج كيسان بلس جوج كيسان 4، غادي نديرو 4 ديال الكيسان، نفس الكيسان اللي عبرنا بهم 4 ديال الكيسان ديال الماء. هاد الوصفه ناجحه مليون او مليار بالمئة. غادي نوريكم الكاس اللي عبرت به. ها هو الكاس اللي عبرت به. صافي غادي ندوزو مع طريقه التحضير. سي با كومبليكي، غادي نخلط كلشي دقه واحده، ما غادي ندير لا خميره لا كلشي، وغادي نوريكم. صافي وغادي تدوزو معايا. صافي هنايا غادي نوضع كاع المقادير اللي عندي، كلشي دقه واحده. عندي هنايا ملحه، الخميره، سكر فانيي، بسم الله، والبيضه. هوب صافي نضيف كلشي المقادير دقه واحده. بسم الله، كلشي. هوب وغادي نحاول نخلط غير هكا بالخلاط، غير باش نحيد داك الدقيق من الكاع. وغادي باش غادي ندوز نديرو بالضرب الكهربائي. انا طحنته بهاد البلونجور، نتوما تقدروا ديروه بالضرب المولينكس العادي. المهم طحنوه الوقت اللي يكفيكم باش يرجع على هاد الشكل. صافي هنا غادي ندوزو باش نطيبوه ديريكتومون، ما غادي نخلي لو طون اللي يعني باش تغسلوا دوك تغسلوا المعينات اللي درتو فيهم ولا شي حاجه. المهم ما كيختمرش هاد البغرير اللي عندي، وناجح مليون او مليار في المئة. غادي تشوفوا معايا دابا. ها نتوما هاد المقله، ها هي لاباط ديالي. غادي نشعلها افون. انا هنايا في هاد المقله عندي العبار، كندير بالضبط 3 ديال المغارف صغيورين. شاده لها عبار واحد باش كيجيوني مقادين. صافي شعلوها على الجهد كامل. ابخي انا عندي هذه اندكسيون. نتوما اون فونكسيون ديال الا عندكم الغاز ولا سا ديبون يعني مي البغرير انا كنطيبو هكا. ها نتوما كتشوفوا بعينيكم، ها هو، ها نتوما كما كتشوفوا كيتقط معنا تو سويت، غير باش يتكمل التقيبات هنا في الوسط. وانا غادي نقص عليها واحد شويه. ونصيحه انه المقله ديال البغرير ما غاديش نقول لكم كتلعب 50% ديال الدور ديال البغرير، مي تقريبا يعني دور كبير. انا نقص لها واحد شويه، ندير 7 غير باش يتحمر لي شويه. صافي ها نتوما كتشوفوا كيف يجي البغرير، هائل هائل هائل. ها نتوما تبارك الله ما شاء الله كي كيجي البغرير. صافي انا كنديرها هنايا وغادي ندوز باش نطيب الاخرى. صافي هنا انايا كنكمل كنشللها بالماء بارد. عاد غادي ندوز باش ندير الحبه الاخرى. خصها المقله خصها تكون بارده. هذا هو هذه هي بحال نقولوا لاستوس، او هذه هي الطريقه باش انه ما كيتقد معكم مزيان. صافي انا نحطها. بسم الله.
de mes brir ou mes crêpes mille trous. Alors en ce qui me concerne, là j'ai ma poêle Tefal et c'est très important d'avoir une bonne poêle bien lourde. Après moi j'ai essayé avec une poêle à crêpes, ça n'a pas, enfin ça a donné des crêpes mille trous, mais c'était pas trop ça. Alors donc on a dit j'ai ma pâte, j'ai ma poêle. Alors là je vais faire à température à 9 et je vais commencer à cuire mes crêpes à feu, alors à fond. Alors ma poêle elle me prend 3 petites louches. Je vais juste essayer un tout petit peu d'étaler pour que ça soit bien rond. Et hop. Et là on va voir comment les trous vont se former très rapidement. Alors la recette elle est alors très bonne et vraiment réussie à 1000%. Là vous pouvez voir d'ailleurs avec moi. Alors très important, il faut que la poêle soit à chaque cuisson, il faut qu'elle soit froide. Et là je vais recommencer, là vous pouvez voir avec moi. Alors mes 3 petites louches. Hop. Après tout dépend votre poêle, la taille, tout ça. Donc moi c'est ce qu'elle me prend. Après vous pouvez voir en fonction de votre poêle.